فروم فروم السلام عليكم، مرحبا بكم برنامجكم موتوري. اليوم غنكتشفوا الجديد وديما الجديد مع كيمكو بيان سور لو AK 550. اي وي وصل المغرب، نشوفوا في النيوز. هيا باكو، الحدث البارز في المغرب هو استقبال كيمكو AK 550 وبالتالي غادي توجد في السوق المغربيه في القريب العاجل. لكن قبل ما نسلطوا الضوء على هذا الحدث المهم ما فيها باس نديروا دوره خفيفه على حلبة السباق والكروس في العالم. بالنسبه للموتو جي بي كان الموعد مع الجائزه الكبرى ديال النمسا، المنافسه كانت قويه بزاف بين مارك ماركيز واندريا دوفيتسيوزو، وحتى لاخر الدورات سائق دوكاتي الايطالي دوفيتسيوزو استطاع يحسم السباق لصالحه. ماركيز قنع بالمركز الثاني والاسباني الاخر داني بيدروزا جا في المركز الثالث. اما الكروس فراونفيلد في سويسرا استضافت منافسه الجوله الخامسه لبطوله العالم. السباق الاول عرف انتصار ارنو تونوس، كايرولي جا في المركز الثالث وماكس انشي ثانيا. والسباق الثاني هيرلينغز ربح السباق، فيما بولين جا في المركز الثاني، والمركز الثالث كان من نصيب الفرنسي الاخر رومين فيبير. كايرولي لازال متصدر الترتيب العام برصيد 605 ديال النقاط. نرجعوا دابا باكو الحدث البارز في المغرب اللي هو ولوج الكيمكو AK 550 المغرب عبر بوابات كولتور موتو موب شوب. هذا الموتور دار ضجه كبيره في العالم ديال لي ماكسي سكوتر، ودار المكانه ديالو بسرعه فائقه بحكم بزاف ديال المميزات اللي غادي تقرب لنا منها اكثر في الروبورتاج الموالي. نرجعوا ليك. اول مره شفناه كانت في الصالون ديال ميلان، واليوم الحمد لله في بلادنا في المغرب لو AK 550 ديال كيمكو. AK سهله، سافو دير لانيفرسير كيمكو اللي هو 50 عام العام اللي فات. ومن دابا شويه غنتعرفوا على السبيسيفيسيتي ديال هذا غران بيجو ديال الموتور لو AK 550. alors كما قلنا غنتعرفوا على هذا الموتور، على هذا البيجو اللي هو لو AK 550 سنتيمتر كوب انجكتي. ان ديزاين مانيفيك et agressif. لي اوبتيك ديالو توس اليد، يا من القدام يا من اللور. عنده واحد لا فينيسيون ديال الهبال في لاسيل. واحد الموتور اللي ما نقولش لكم عليه بيسيلندر اون لين انكليني فيغ لافون اي مونتي دون ان كادر انتيرمون اون الومنيوم. الموتور ديالو تا موتور à injection électronique. Le poids exceptionnel 226 kg ou doté d'un ABS qui contient beaucoup d'espace du coffre, bien sûr très spacieux avec les boîtes à gants. Le conducteur dialo ou le pilote dialo, il va être entièrement à l'aise. Head surge dialo, j'ai seulement à 78 cm du sol. Les freins bien sûr, ramat سقطوش عليهم، داروا لكم des freins exceptionnels, les freins اللي كنعرفوا جميع، les freins Brembo. Le mono amortisseur incliné à Adama. La transmission finale, bien sûr, un gros cylindré pareil, il a besoin d'une super belle courroie. Il rentre la transmission finale. Le poids est idéalement réparti sur toute la moto. Le tableau de bord, c'est la cerise sur le gâteau, entièrement numérique. Quand vous connectez au smartphone, vous avez l'application Noodo, Noodoe. Vous pouvez recevoir les messages d'Yolcom, les WhatsApp d'Yolcom, Kulsi, l'écran en face de vous sur ce magnifique bijou, le AK 550. Et croyez-moi, j'en ai vu des motos, mais celui-ci, il m'a dit, ma tatarache le matin. Qui j'ai comme le AK 550 ديال كيمكو، أنا كنقول exceptionnel, magnifique, motorisation, sel, poids, la totalité, l'adrénaline ديال المال الماطر. شوفوا غير الساروت غادي نوريه لكم. درايفلرز تديروا في جيبك وتديماري الموتور بوحدو، وبزاف الناس سولوا على التيست درايف. اي با سي بور تري بيانتو ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في هذا البرنامج. رونديفو في التيست درايف ديال AK 550.